امهم هي اللي كانت خاينه. عالم وقحه خالتي، وخربتنا كل حياتنا. خيك اللي خرب حياة هديك العيلة مثل ما خرب لكم حياتكم. عم بيحرضوا عبيه. انا ما شفت ولا سمعت بي بيكره اولاده هالقد. يمنى طلعي ابوك احسن ما قتلي فيه. وهو بابا صار لك شيء؟ بابا بابا عم يخرب الدنيا. يا الشوم عليك، انت واحد مجنون. انا مجنون وانتو شو؟ طبيعيين. انت شو اخذك لهون؟ حر حر، وين ما بدي روح حر. الجزء الثاني من ما فيي. بعدك بتحبيه؟ يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الاخبار على الMTV.